السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم فلوق جديد بغينا نهضروا على الوثائق المطلوبه للتاشيره السياحيه الفيزا شينغن. تاخذوا هاد الفيزا هادي بطريقه سهله جدا. اول حاجه كيخصك دو فورمولير اي دو فوتو ريسون سور ان فون بلون. دونك لي فورمولير كتدخل للسيت ديال بي ال اس كتجبدهم كتعمرها. ها هما لي فورمولير، ها هما كتاخدو من السيت ديال بي ال اس. ولي فوتو كتمشي عند لابوراتوار ديال التصاور وكتقول ليه يدير لك التصاور ديال الفيزا، يعني جوج تصاور فون بلون 30 في 35. هادو هما التصاور اللي طالبين. بالنسبه باسبور افيك اون فاليديتي دو 3 موا كتدفع معاهم حتى الباسبور وكوبي ديال نوفو باج دو باسبور. المهم كتمشي كدير فوتوكوبي لا بروميير باج دو باسبور، ولا كانوا عندك شي فيزات حتى هما كتمشي كدير لهم فوتوكوبي ولي كاشري كتدفعهم مع الباسبور. كيخصك اون اسيرونس دو فواياج. لاسيرونس دو فواياج بحال هادي. المهم كتمشي كديرها عند شي اجونس داسيرونس، سوا كاين ساهام، كاينه اريما، كاينه البنك الشعبي حتى هي كديرها. انا هادي درتها عند البنك الشعبي، كيديروا عام ب 450 درهم وصالحه في العالم كله. عندي باش مزيانه وكتغطي لك التكلفه ديال 30 الف يورو اللي كيطلبوا القنصله. المهم كوبي دو لاك دو مارياج. on a copie d'acte de mariage arabe plus traduction en français ou espagnol. العقد ديال الزواج كدير لي فوتوكوبي وكتمشي كترجمو وكتدفعهم، والترجمه كديرها سوا بالفرنسيه سوا بالاسبانيه. هادو بالنسبه للناس اللي مجوجين. بالنسبه للناس اللي ما مجوجينش كيدفعوا غير عقد الازدياد. عقد الازدياد يكون مترجم بالفرنسيه، راه كيعطيوه لك بالفرنسي ديجا. كوبي دو توت لي باج دو ليفري دو فامي. المهم فوتوكوبي ديال الحاله المدنيه كامل، كتشد حتى لي باج فيد حتى هما كدير لهم فوتوكوبي كلها. الحاله المدنيه كتشدها كتصورها كامله. و بروف دوجمون. المهم كيخصك ريزيرفاسيون دوطيل و ريزيرفاسيون دافيون الي روتور. هاد ريزيرفاسيون دوطيل و افيون سوا كديرهم عند شي اجونس دو فواياج اولا تقدر ديرهم راسك، ساهلين ماهلين. كتقدر ديرهم راسك. ريزيرفاسيون ديال لوطيل كديرها سير بوكينغ، ها هي. و ريزيرفاسيون ديال لافيون كديرها في السيت ديال رويال اير ماروك. المهم هادو بالنسبه للدوسي اللي كيجمع كلشي، كيجمع هاد الدوسي. دابا الاختلاف فين كاين؟ الاختلاف كاين في الدوسي بروفيسيونيل. الدوسي بروفيسيونيل بالنسبه للناس لي سالاري. لي سالاري في البريفي اشنو كيطلبوا ليهم؟ كيطلبوا ليهم اتيستاسيون دو ترافاي، اتيستاسيون دو سالير، déclaration de salaire à la CNSS, 3 bordereaux, 3 derniers bordereaux de la CNSS, ou les 3 relevés bulletins de paie, ou 3 relevés bancaires personnels. كيفاش كيقصدوا بهاد الثروه؟ ديما 3 رولفي بونكير بيرسون، 3 الاخرين، 3 الاخرين، 3 الاخرين. يعني مثلا كنتي غتدفع الفيزا في شهر 10 ياك، كيطلبوا منك لي 3 رولفي بونكير ديال شهر 9 وشهر 8 وشهر 7. ديما الاخرين، 3 الاخرين، ديرني الاخرين. هادشي اللي كاين. هادو بالنسبه لي سالاري في البريفي، هادو هما الوثائق اللي مطلوب منهم. دابا نشوفوا دوسي بروفيسيونيل ديال الناس لي سالار لي زومبلويي في ليطا، لي زومبلويي في القطاع العام. المهم اللي خدامين في لي زوفيس وداكشي. المهم كيطلبوا منهم حتى هما اتيستاسيون طرافاي، اتيستاسيون دو سالير، كيطلبوا منهم كوبي ديال لاكارت بروفيسيونيل ديالهم و اتيستاسيون دافي. كيطلبوا ليهم هاد كارت ديال كنوبس دو روتريت بور تو لي دوموندور كي سون. هادي كتمشي للاركار ديال التقاعد، راه كاين في الرباط وكاين في كازا. المهم هادشي اللي عارف كتمشي عندهم كيعطيوك واحد لاتيستاسيون دافيلياسيون. هي نورمالمون تقدر تخرجها من الانترنت هاد لاتيستاسيون دافيلياسيون غير من السيت، ولكن كيخصك الكاشن و 3 رولفي بونكير بيرسونيل. هادو و 3 رولفي و 3 بولتان دو بي. هادو ضروري لي بولتان دو بي 3 الاخرين و 3 ديال البنكه ضروري كيطلبوهم. بالنسبه للفونكسيونير، لي فونكسيونير كيطلبوا لهم اتيستاسيون دو طرافاي، اتيستاسيون دو سالير، كارت بروفيسيونيل état d'engagement. كيطلبوا لهم ثاني اتيستاسيون دافيلياسيون او ريجيم دو روتريت حتى هي ديال اركار،
ولا 3 رولفي بونكير بيرسونيل، هادو بالنسبه للناس لي فونكسيونير. المهم اللي كي انتريسي راه ياخذ ورقه وستيلو وينوضي. بالنسبه لي روتريتي كيطلبوا سيرتيفيكا دو بونسيون و 3 رولفي بونكير بيرسونيل اوريجينو او بيان كوبي كاشتي. المهم دابا في هاد الفلوغ هضرنا على الناس اللي خدامين في القطاع الخاص وفي القطاع العام وعلى الناس اللي روتريتي. دابا غنهضروا على لي زيتيديون، لي زيتيديون mineurs. Les étudiants mineurs qui reçoivent document de prise en charge signé et égalisé, certificat de scolarité qui تكون original و autorisation parentale signée et égalisée. المهم autorisation كيديرها ليه الوالدين ديالو كون كوا راه عارفين غادي يسافر كيسمحوا ليه بالسفر. او preuve de situation professionnelle du garant سواء في الاسبان ولا في المغرب. هذاك الشخص اللي غيدير لك البريزون شارج سواء اب ديالك او ام ديالك او اخ ديالك ولا شي واحد قريب لك لكن غادي يدير لك هذيك البريزون شارج، خصو حتى هو يثبت لينا لا سيتوياسيون بروفيسيونيل ديالو. سيتادير فاش خدام الا كان خدام يجيب اتيستاسيون طرافاي اتيستاسيون سالير، او لا كان عنده شي بروجي يدفع الاوراق ديالو. المهم داك الكارو خصو يثبت راه عنده الفلوس اللي غادي يقدر يخسر عليك اثناء الفواياج. هادشي اللي كاين. المهم بالنسبه لهذا الفلوغ غنحبسو هنا، والفلوغ الجاي غيكون على الفيزا السياحه بالنسبه للناس اللي ما خدامينش، شنو هما الوثائق اللي مطلوبين، وبالنسبه للناس الحرفيين بالنسبه اللي كيدير شي حرفه ديالو خاصه سائق طاكسي او نجار او ميكانيسيان. المهم غنهضروا على هادوك حتى هما، و غنهضروا على لي نون امبلويي، وغنهضروا على كيفاش تعمر الفورمولير ديال الفيزا شنغن حتى هي ضروري، وكيفاش دير ريزيرفاسيون في بوكينغ ديال لوطيل غراتوي. المهم الخوت ما تنساوش تابوناو وديروا لينا لايك في هذا الفيديو اللي عجبكم باش تدعمونا نعاودو نزيدو نديرو شي حاجه اخرى، وما تنساوش